ليه الموظف اللي بيشتكي بصوت عالي ساعات بيفضل في الشركة أكتر من موظف اللي بيسكت؟ ده سؤال عظيم. بص، وبصراحة الإجابة مش زي ما الناس فاكرة. معظم الناس بتفتكر إن الموظف اللي بيشتكي كتير أو بيزن كتير يعني في الشغل ده أول واحد الشركة بتقوله باي باي وبتمشيه. بس الحقيقة مش كده خالص. يمكن كتير بيحصل العكس. تلاقي موظف كل شوية يقول: يا جماعة عندنا مشكلة، يا جماعة الطريقة اللي احنا بنشتغل بيها دي مش أحسن حاجة، يا جماعة القرار ده لازم يتراجع، يا جماعة العملاء مش مبسوطين. كل الناس بتبقى عارفة إن هو بيعترض، بس بتلاقي الأشخاص دي قاعدة لسنين في الشركة. في نفس الوقت تلاقي موظف كيوت، هادي، ساكت، عمره ما اشتكى، عمره ما اعترض، عمره ما قال لأ، دايما حاضر، أمين، موافق. وفجأة قدم استقالته أو أداؤه نزل. طب ليه الكلام ده؟ خليني أقول لك. في شركات كتيرة المشكلة مش إن الموظف يشتكي، المشكلة الأكبر لما الموظف يبطل يتكلم. سمعتني كويس؟ طالما الموظف لسه بيتكلم غالبا الموضوع فارق معاه، شغله فارق معاه، إدارته فارق معاه، الشركة فارقة معاه، ولسه عايز الأمور تكون أحسن ولسه شايف فيه أمل. أول لما الموظف يسكت فجأة، أنت هنا لازم تقلق، لأن ممكن يكون وصل لمرحلة إن الموضوع مش فارق معاه. وفي ناس كتيرة بتفتكر إن السكوت معناه رضا، بس ده للأسف ده مش صحيح. في الشغل السكوت ساعات كتيرة بيكون أخطر بكتير من الكلام. وهنا يبان الفرق بين المدير المحترم والشاطر والمدير التعبان. المدير التعبان أو الضعيف أول لما يسمع شكوى تلاقيه كده بيتضايق نفسيا ويعتبر الموظف بقى مصدر إزعاج بالنسبة له. المدير الشاطر المحترم لما يسمع موظف بيشتكي بيسأل نفسه الأول: هو بيشتكي ليه؟ هو إيه اللي شافه أنا ما شفتوش؟ لأن المدير الشاطر عارف إن الموظف اللي لسه بيتكلم أكيد لسه مهتم، أكيد لسه فارق معاه. لكن اللي بطل يتكلم هو نفسيا مش معانا خلاص. طيب يعني معنى كلامك إن أنا أفضل أشتكي طول الوقت؟ أكيد لأ، ده مش قصدي. في فرق كبير بين إنك تلفت نظري كإدارة أو كمدير لمشكلة وبين اللي كل كلامك بقى مشكلة. طب أنا بعد ما سمعت كل الكلام ده المفروض أعمل إيه؟ أول حاجة، لو عندك مشكلة ما تكتفيش إن أنت تعرض المشكلة، اعرض معاها حلول. اتنين، لو سمحت لما تتكلم خلي هدفك مصلحة الشغل، مش إن أنت تثبت إن أنت صح. تلاتة، لو لقيت نفسك بطلت تتكلم أصلا في الشغل اسأل نفسك سؤال مهم: هو أنا بقيت شخص هادي ولا الموضوع مش فارق معايا؟ وافتكر دايما الشركة دايما مش بتخاف من الموظف اللي بيشتكي، أوقات كتيرة جدا بتخاف أكتر من الموظف اللي بطل يشتكي. فاهمني؟